طوفان هذا ولا غير طوفان. بانت لي كون نحيو الحجرة هذه كاع تشوف يروح طلعني. ما تنحي حتى حجر، واش من حجره تنحي؟ او الحفرة هذيك تجيني.